الفرق بين المكان اللي انت فيه دلوقتي والمكان اللي نفسك توصل له مش موهبة ولا حظ. الفرق الحقيقي هو الاختيارات الصغيرة اللي بتاخدها وانت لوحدك ومحدش شايفك. أغلب الناس بتستنى اللحظة المثالية، بس الناس اللي بتنجح بجد بتتحسن 1% كل يوم، خطوة صغيرة بس ثابتة. خليني أقول لك حقيقة محدش بيحب يسمعها. في اللحظة دي بالذات في حد في سنك عنده مشاكل شبهك، يمكن فلوسه أقل ودعمه أقل وعنده أسباب أكتر إنه يسيب، بس هو شغال دلوقتي وانت بتسحب أو بتخطط أو مستني الوقت المناسب. الحد ده مش مميز ولا محظوظ، هو بس فهم حاجة انت لسه ما فهمتهاش. ولو اديتني دقايق قليلة هقولك ايه اللي بيفرق بين ناس بتغير حياتها بجد وناس كل اللي بتعمله إنها تتكلم بس. النجاح ما بيتبنيش في لحظات الحماس، النجاح بيتبني لما الحماس يختفي، لما جسمك يقولك كفاية ولما عقلك يقولك بكرة، ولما كل حاجة جواك تبقى عايزة تستسلم. اللحظة دي هي اللي كل حاجة فيها بتتغير. عقلية 1% مش إنك تبقى أحسن من غيرك، هي إنك تبقى أحسن من نفسك امبارح. 1% بس، مش كمال، بس انضباط أكتر شوية من النسخة اللي استسلمت قبل كده. دلوقتي في حرب جواك بين الشخص اللي انت عليه والشخص اللي نفسك تبقى عليه. كل يوم واحد فيهم بيكسب. لما تطفي المنبه وتكمل نوم، النسخة القديمة بتكسب. لما تسيب التمرين، النسخة القديمة بتكسب. لما تقول هبدأ بكرة، النسخة القديمة بتكسب. انت مش محتاج تكسب كل المعارك، انت محتاج بس تكسب أكتر ما بتخسر. قرار صح زيادة، يوم حضور زيادة، خطوة للأمام بدل الاستسلام. دي عقلية 1%. اسمع دي كويس، لو اتحسنت 1% كل يوم لمدة سنة هتبقى أحسن ب37 مرة. ولو سبت نفسك تسوق 1% كل يوم، بعد سنة هترجع تقريباً للصفر. فالسؤال مش هل هتتغير ولا لأ، السؤال انت ماشي في أنهي اتجاه دلوقتي، لأنك عمرك ما بتقف مكانك، انت يا بتبني يا بتهد، الوسط مش موجود. أكتر حاجة بتقتل الأحلام مش الفشل، الراحة. الصوت الهادي اللي يقولك انت تمام زي ما انت. انت تستحق ترتاح، بس ما تستسلمش، لأن الراحة الزايدة سم بطيء، ما بيقتلكش النهاردة، بيقتلك سنة ورا سنة، لحد ما تصحى في يوم وتكتشف إنك قضيت عمرك كله بتستعد تعيش من غير ما تعيش بجد. مش مطلوب منك تغير حياتك كلها النهاردة، مطلوب منك تغير حاجة واحدة، عادة واحدة، قرار واحد، لحظة انضباط. اقرأ صفحة، اعمل تمرين واحد، اشتغل ساعة زيادة، بس واحدة. الواحد بيجيب 2، والاتنين بيبقوا عادة، والعادة بتبقى شخصية، والشخصية بتبقى مصير. وده المصير اللي انت بتبنيه دلوقتي. قبل ما تنام الليلة بص في المراية، مش في شكلك، في عينك، واسأل نفسك: هل أنا استاهلت النهاردة؟ هل عملت اللي يقربني من أحلامي؟ هل استاهلت الحياة اللي نفسي فيها؟ الشخص اللي في المراية ده عارف الحقيقة، عارف إمتى استسلمت، وعارف إمتى كدبت على نفسك، وعارف إمتى اخترت السهل. ممكن تكذب على الناس وممكن تكذب على الدنيا كلها، بس ما تقدرش تكذب عليه، فاستاهل احترامه كل يوم. بعد سنة هتوصل. السؤال بقى، هتوصل أقوى، أذكى وما بتتكسرش، ولا بنفس الأعذار والمخاوف؟ الوقت مش هيستناك ومش مهتم بحكايتك، هو بيعدي وخلاص. والحقيقة الجميلة والمرعبة في نفس الوقت إن كل اللي نفسك فيه مستنيك ورا النسخة اللي خايف تبقى عليها، النسخة المنضبطة اللي ما بتستسلمش، اللي كل يوم أحسن 1%. فالقرار دلوقتي، مين هيكسب النهاردة؟ نسختك القديمة اللي بتسيب أول ما الموضوع يصعب، ولا النسخة الجديدة اللي بتظهر حتى وهي تعبانة؟